اسمع وسمعنا، اسمع وسمعنا. وعدنا إليكم من جديد وبنرحب فيكم من أين ما كنتوا عم بتتابعونا وتسمعونا. أهلا وسهلا فيكم من وين عم تحكونا. يعني فاصل صغير ورجعنا لكم، إن شاء الله ما نكون طولنا عليكم. بدنا نحكي أهلا وسهلا باللي انضموا لنا من جديد من وين ما كنتوا عم تحكونا. بنرحب فيكم ببرنامج اسمع وسمعنا. كان في سؤال قبل الفاصل قبل ما نطلع، كانت سميرة عم بتقول انه عن الاصوات المغربية قد ايه هي حلوة وكذا. طبعا اصوات مغربية اصوات لا غبار عليها، كثير حلوة، كثير بتجنن، كثير انا شخصيا بحبها. غنينا شيء مغربي، غنيت اغنية بتقول الله يا مولانا، الله الله يا الله مولانا، الله يا مولانا، حالي ما يخفاش يا الواحد ربي، سبحان الحي الباقي، سبحانك يا إلهي جود عليا، سبحان الحي الباقي، سبحانك يا إلهي جود عليا. يعني هاي الأغنية كتير بحبها أنا صراحة، من يعني أغاني كتير بحبها مغربية. في عنا سؤال أحمد من سوريا، أحمد من سوريا حناخد سؤالك من بعد ما ناخد الاتصال ونحكي. ألو، مين معنا؟ ألو مرحبا، مين معنا؟ معكم آدم من الجزائر. أهلا وسهلا بآدم وبأخوه الصغير الذي يبكي. كيفك يا آدم؟ أم آدم من الجزائر. آدم كيف حالك، منيح؟ أم آدم، آسف آسف، أم آدم، أهلا وسهلا فيك يا أم آدم. أم آدم اللي بعيط هو آدم يعني؟ طيب أم آدم. نعم نعم هو. نعم هو. تحياتنا لآدم الذي يبكي، يعني إن شاء الله أنه هيك يهدى شوي وما يعيط. أم آدم جاهزة تلعبي معنا؟ قال لي اعطيني انا بتكلم بالتليفون. ايوه خلص. آدم كيفك يا آدم؟ هينا عم تسمعنا، ما تعيط. خلص هينا ماما بتحكي معنا، ما تعيط. هو صغير ما بيتكلم. ايوه خلص هو بيعرفنا، فبنحكي له اهلا وسهلا فيك يا آدم. نعم. نوجه له تحية. ام آدم جاهزة انا بدي قولي شو بدك؟ بدي اغني معك. يلا حتغني معي من دون توتر. يلا شو حابة تغني ام آدم؟ يا طيبة. يا طيبة، يلا الله الأغنية. يلا قولي يا ام آدم، غني معنا. يا طيبة يا طيبة يا دواء العين، يا أنا يا اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا، والهوى نادانا. والله الهوى نادانا. أم آدم، بدي أشكرك وأشكر مشاركتك الحلوة، شكرا إلك ولهالصوت الحلو، الله يخلي لك إياه ويخلي لك آدم. حبيبنا آدم، ما بدنا إياك تزعل منا، يعني إن شاء الله بس تكبر شوي بتحكي معنا عشان نعرف ندردش معاك ونحكي. ألو شو في معنا؟ ألو مرحبا. أهلا وسهلا، مين معنا؟ ألو. أهلا وسهلا، مين عم بيحكينا؟ زيد. زيد، من وين عم تحكينا يا زيد؟ من الرياض. أهلا وسهلا فيكم حبايبنا وأهلنا بالسعودية والرياض، ومن وين ما كنت عم تحكينا. زيد، كم عمرك يا زيد؟ 8 سنوات. 8 سنوات. زيد أنا كثير بحب اسمك، إن شاء الله إذا بيجيني ابن بدي أسميه زيد على اسمك. خلص يا زيد، جاهز لتلعب معنا؟ نعم. يلا جاهز تلعب معنا؟ بدنا نحكي للقرص الدوار، لف يا قرص واعطينا اشي كثير لذيذ وحلو يا زيد. يلا يا قرص. لف يا قرص. لف يا قرص. القرص بلف، يا ويلي شو سريع، اوف سريع جدا. والقرص اختار لك يا زيد كما لاحظت على الشاشة، بس سكر. ايوه افتحوا لنا، افتحوا لنا الخزنة. يلا فتحت الخزنة واختار لك فيديو يا زيد. زيد بدي اياك تقعد على التلفزيون، تقعد قدام التلفزيون شوي تشوف الفيديو شو هيعطيك. بدي اياك تعرف فيديو كليب هذا لمين او مين بغني او شو اسم الاغنية. جاهز يا زيد؟ يلا زيد طلع الفيديو واحكي لي. اعطونا الفيديو لزيد يلا. شو؟ هاي بنوتة قاعدة جنب ابوها، وهذا ابوها بغني هو وبنته. عمر ولين. يا سلام عليك يا زيد. عمر ولين الصعيدي في أغنية بنحب الحياة بنحب الأمل. صح؟ بنحب الأمل ولا بنحب العسل؟ بعرف اثنين حلوين. شكرا لك يا زيد على هالمشاركة ودخل اسمك معنا السهل وتربح معنا 200 ريال سعودي مقدمين من حليب جرو. نحكي ألو نشوف مين معنا. يا ألو يا أهلا ويا سهلا. يلا نتعرف على اللي محكي معنا. يلا مين معنا؟ لا هيك في هذا عم بزقف قاعد. مين؟ عبد الله مختار. يا حي الله فيك يا عبد الله. عبد الله كيف صحتك؟ منيح؟ الصحة بخير يا عبد الله. وأنا. اهلا وسهلا فيك. من وين ما كنت عم تحكينا يا عبد الله؟ عبد الله جاهز تلعب معنا؟ من الرياض. من الرياض. طيب عبودي مش عم بسمع كثير واضح. عبود حنلف القرص، جاهز؟ يلا عبد الله جاهز، اكيد جاهز عبد الله. اعطونا القرص وخلي القرص يلف نشوف. يلا لفوا لنا القرص، خلينا نشوف القرص شو يعطي لعبد الله. واحد اثنين لف. لف القرص معنا، شوف شو اعطيك القرص. والقرص اعطانا يا عبد الله mix. يا عبد الله شو عبود جاهز؟ عبد الله جاهز؟ اغنيتين باغنية. جاهز. اسمع منيح. جاهز. اسمع منيح واحكي لي الاغنيتين لمين. اعطونا mix لعبد الله يلا. طاقة ديما حياتي ديما بشار. الأغنية الثانية لمين؟ علو سمعوه يلا. بحب الناس عمر الصعيدي. ألف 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 مبروك يا عبود يا عبود، إجابة صحيحة 100%. يعني طاقة حياتي وبحب الناس عمر الصعيدي مع بعض عاملين يعني هيك combination كثير حلو. شكرا لك ودخل اسمك السحب، وناخذ اتصال ثاني ونحكي الو مين معنا. يلا اليوم الناس مبسوطين. يلا مين المتسابق اللي معنا هلا؟ عبد الرحمن. من وين عم تحكينا يا عبد الرحمن؟ من مصر. من مصر؟ السعودية. من السعودية؟ ايه. حيا الله فيك يا عبد الرحمن وبجميع واهل واحبابنا في السعودية يا عبد الرحمن. عبد الرحمن كم عمرك حبيبي؟ 14. 14 سنة، العمر كله يا عبد الرحمن يا حبيب قلبي. طيب يا عبود، عبودي جاهز تلعب معنا؟ جاهز تتسابق معنا؟ جاهز يا حبيبي يا عبد الرحمن. عبد الرحمن نحكي القرص، لف يا قرص، خلينا نشوف القرص شو يعطيك عبد الرحمن. ركز منيح معنا وشاهد لف معنا. يا قرص. يلا لف يا قرص. شوف يا عبود، طلع معنا دويتو يا عبود. هل انت جاهز؟ سمعنا صوتك. لا. ما بدي اياك تخجل، ما بدي اياك تقول لي بعرفش، ما بدي اياك تقول لي مش حافظ. بدي تسمعني صوتك. لا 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 صدقني غير، لا بالله عليك. لف لف القرص مرة ثانية. لف القرص مرة ثانية؟ ايوه. يلا نلف لك القرص مرة ثانية، لفوا له يا عبد الرحمن القرص مرة ثانية، مش مشكلة. يلا. والقرص يلف يا عبد الرحمن، ان شاء الله يطلع لك اشي جميل. طيب يا عبد الرحمن، عبد الرحمن. ايوه. عمر الصعيدي، لين الصعيدي، ديما بشار، بلال الكبيسي، نوارة، يعني هذول الفنانين المعروفين في القناة. راح تسمع أغنية لواحد منهم، هالأغنية يا مسرعة يا مبطئة، هيك فيها ملعوب فيها. بدي تعرف لي الأغنية مين بغنيها وشو اسمها. جاهز؟ طيب. يلا ركز معي منيح ونسمعك هالاغنية. 3 2 1، سريع بطيء لعبد الرحمن. يلا. شو؟ بحب الناس. بحب الناس لمين يا عبد الرحمن؟ عمر الصعيدي. يا سلام عليك، يا سلام عليك يا عبودي، برافو برافو عليك يا عبد الرحمن. هاي اجابتك صحيحه ولفنا القرص مرة ثانية، كان موفق اجابتك 100%. شكرا لك يا عبد الرحمن، دخل اسمك معنا على السحب لتربح 200 ريال سعودي مقدمين من رونا جروب. شكرا لك كثير. طيب معلش ناخذ ناجلها، ناخذ اتصال نحكي. الو الو، مين معنا؟ أنا. اهلا وسهلا ومرحبا، مين معنا؟ مين؟ سيف. سيف؟ سيف؟ معنا سيف؟ اهلا وسهلا فيك يا سيف. سيف من وين عم تحكينا؟ من اين؟ الأردن. من الاردن يا سيف يا حبيب قلبي، اهلا وسهلا فيك وبكل نشامى الاردن وبكل احبابنا في الاردن. يا سيف كم عمرك؟ 6. 6 سنوات. 6 العمر كله حبيبي. سيف جاهز تلعب معنا يا سيف؟ من عمان عم تحكينا انت؟ طيب اهلا وسهلا فيك كل اهلنا بعمان. بدنا نلف القرص لسيف وتعطونا شيء كثير حلو لسيف. يلا سيف ركز معنا وخلينا نشوف القرص شو يعطيك. لف يا قرص واعطي لسيف شيء كثير حلو. يلا مقطع من أغنية لسيف من الأردن من عمان عم بيحكينا لذيذ. بدنا نسمع المقطع وتركز معنا، مقطع من أغنية تحكينا لمين أو مين بغني. اسمع يا سيف. أحلى كلمة بقولها، أحلى كلمة على لساني، الدنيا كلها بعرضها وطولها ما بتسوى بلاكي ثواني. انت أحلى كلمة بقولها، أحلى كلمة على لساني، الدنيا كلها بعرضها وطولها ما بتسوى بلاكي ثواني. حب العالم كله إلها، وحدة بيكفي تبقى معاي، بروحي وبقلبي بغازلها. ايش يا سيف؟ ايش؟ لمين الأغنية يا سيف؟ محمد بشار. يا سلام محمد بشار. طيب تعرف تحافظ شيء منها يا سيف؟ حافظ شوي منها سيف؟ طيب مش مشكلة سيف. سيف إجابتك صحيحة 100%، وراح يفوت اسمك معنا على السحب. شكرا لك، شكرا لكل أهلنا وأحبابنا في الأردن. طبعا انا بدي اشكر الاهل المتسابقين الرائعين اللي بيكونوا قاعدين عم بيحضروا لنا، كمان بدي اوجه لهم كثير تحية كبيرة انه قاعدين معهم وعم بيساعدوهم. ما بدنا ننساهم من الشكر، يعطيكم الف الف عافية عن جد، ما قصرتوا معهم مع الاطفال الحلوين. شكرا لك سيف، دخل اسمك معنا على السحب. في سؤال عندنا هنا، احمد من سوريا عم بيسالنا او عم بيحكي، okay عم بيحكي اشكركم على البرنامج الرائع واتمنى اشارك ولكن اخجل ان يكون صوتي غير جميل، ماذا افعل مع خجلي؟ يا احمد يعني هاي مسابقة لذيذة خفيفة لطيفة، انت هون مش حنسجل لك البوم يعني، مش مشكلة يعني، اتصل لا تخجل وعادي، الموضوع مش مخجل ابدا، بالعكس الموضوع كثير حلو ولذيذ كثير حلو. اتصل ويعني ما بتعرف بجوز ما يطلع لك دويتو تغني فيه يعني. بس انه عادي شارك يعني، ما في مشكلة، شارك وانبسط وتتسلى وقضي وقتك معنا، وقت حلو يعني. بدنا نقول الو ونشوف مين معنا، مين عم بيحكينا ونحكي الو. يلا الو اهلا وسهلا. اهلا فيك، مروه من الجزائر، معكم مروه من الجزائر. اهلا وسهلا بمروه من الجزائر وبكل احبابنا والغوالي من الجزائر الحبيبة وبلد المليون ونص شهيد. اهلا وسهلا فيك يا مروه. مروه كم عمرك؟ عمري 19 سنة. 19 سنة، العمر كله يا مروة، إن شاء الله عقبال ال 235. طيب مروة، مروة جاهزة لتلعبي معنا؟ نعم جاهزة. يلا خلينا نحكي للقرص. لف يا قرص، يلا. حلو. حنسمع يا مروة أغنيتين بأغنية واحدة، وهاللعبة اسمها mix. لا دقيقة شوي، ما شغلناش فيديو، احنا ما طلبناش فيديو. طيب بدنا mix، معلش بجوز جوعانين مش متغدين اليوم كثير. طيب لعبة ال mix يا مروة. مروة حتسمعي اغنيتين باغنية واحدة، تحكي لنا الاغنيتين لمين. جاهزة؟ نعم. يلا بدنا نحكي 3 2 1. شغلوا لنا mix نسمع يلا. يلا. شو مروة؟ مايا السعيدي. مايا السعيدي ومحمد بشار. طيب انا بدي اقول لك شغله، انه محمد بشار اجابه صحيحه، بس مايا السعيدي مش اجابه صحيحه. شو ممكن تغيري الاجابة؟ مايا. لاي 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 ترارارارا لاي لاي. بس مايا. لا يعني هي ومايا نفس العمر، وهم تنتين لذيذات. هي مايا نفس العمر، هي مايا نفس العمر. ريماس عزاوي. شعرها هيك curly. لا ركزي معي، شعرها curly وابوها بغني، ابوها اصلا ما عنده ولا شعره في راسه. يلا. شعرها curly وابوها بنته، هو شفاك شعره ما طلع بنته. مين هو؟ مين هي؟ راح افتكرها بس. راح تفتكريها، ساعدك كمان. ابوها هو عراقي. أبوها عراقي. ممكن اخي بشار شوية مساعدة. ممكن مساعدة. يبدأ اسمها بحرف النون والواو ثم الألف. نوارة. يا سلام عليكي، بنوجه لها تحية، بنوجه تحية لبلال الكبيسي. بس بلال مش مشكلة، أنا حطيك شوي من شعري وشوي من شعر عمر عشان يصير عندك شعر. لا بمزح، هذا style وهيك بحب style. شكرا لك يا مروة من الجزائر، تحياتنا لك، ودخل اسمك معنا السحب. شكرا لمشاركتك. في عندنا أحمد أحمد من سوريا، هذا سؤال مش راضي ينسأل. يلا مش مشكلة، ناخذ اتصال ونحكي. ألو مرحبا، مين معنا؟ جنى. رهف؟ جنى. جنى؟ جنى، أهلا وسهلا فيك يا جنى. جنى من وين عم تحكينا؟ جنى جنى. من وين عم تحكينا يا جنى؟ من الرياض. أهلا وسهلا فيكي وبكل أهلنا في الرياض يا جنى. جنى كم عمرك؟ 6. 6، 6 العمر كله يا جنى. جنى جاهزة لتلعبي معنا؟ 6 سنين. طيب جنى جاهزة تلعبي معنا؟ يلا جنى، بدي كثير تكوني متحمسة ونشيطة وشطورة كثير، ويلا نحكي للقرص. لف يا قرص واعطي جنى اختيار. نعم. جميل. يلا لف يا قرص. لف يا قرص، لف يا قرص. جنى طلع معنا خيار دويتو، حنغني انا وياك يا جنى. شو حابة تغني؟ شو خجلتي؟ نوارة ومحلى نوري. يلا غنينا نوارة ومحلى نوري. يلا علي صوتك شوي، علي صوتك شوي. نوارة ومحلى نوري غير وجودي. قولوا أهلا بالبسمات يا فرحة علينا. نوري يا فرحة نوري، نوارة ومحلى نوري. فل ياسمين وجوري، قولوا أهلا بالبسمات يا فرحة علينا جوري. الله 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 يا جنى، ما شاء الله عليكي، برافو عليكي. شكرا على المشاركة الحلوة، شكرا على الصوت الحلو، ودخل اسمك معنا على السحب لتربحي 200 ريال سعودي مقدمين من حليب رونا جرون. ان شاء الله باخر الحلقة بنشوف مين بده يربحهم. طيب في عندنا هنا سؤال، سلمان الهاجري من السعودية بيحكي وش يعني مساحات الصوت ما تكون مثل مساحة البيت؟ لا لا لا، مساحة الصوت شيء، ومساحة ال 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 البيت شيء ثاني. يعني مساحة الصوت هي قد ايه بتطلع طبقات، تنزل طبقات. مساحة البيت 140 150 متر. نحكي الو، نشوف مين معنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، من معنا؟ أنا فاطمة الزهراء من المغرب. أهلا وسهلا بفاطمة الزهراء من المغرب. كم عمرك يا فاطمة؟ 14 سنة. ما شاء الله، العمر كله يا فاطمة. فاطمة، من أين تتكلمين معنا من المغرب؟ من أي مكان؟ من مولاي إدريس. يا أهلا وسهلا فيك وبجميع أهلنا وأحبابنا في المغرب. يا فاطمة، اللغة العربية قوية عندك، هل تتعلمين اللغة العربية وتحبينها؟ أنا أتمنى أن أتكلم العربية معك بهذه القوة. يا صديقتنا، هل أنت مستعدة لتخوضي معنا معركة القرص الدوار؟ بالتأكيد. بالتأكيد. هيا بنا لنشوف، لا تزبطش، هيا بنا لنرى ماذا سوف يعطينا القرص الدوار. لف يا قرص، لف لف يا قرص، يلا. عم بيحكوا لي مش عارف كثير احكي عربي فصحى، يلا مش مشكلة. صديقتنا الغالية والعزيزة، اختار لك القرص لعبة الميكس، هل أنت جاهزة؟ نعم بالتأكيد. أغنيتان بأغنية واحدة، يجب عليك أن تعرفي ما هذه الأغنيتان، ما هما الأغنيتان. خلص مش أحكي يعني ذبحتيني. طيب أغنيتين في أغنية، اسمعيها واحكي لنا شو هم. يلا سمعوا الميكس لصديقتنا، يلا. ماما علمتني أغاني الكاركتر، أغنيها إلكم مع كل الصغار. ماما علمتني أغاني الكاركتر، أغنيها إلكم مع كل الصغار. شو صديقتنا؟ ماما علمتني وعلى الروضة، وأشكر لك إجابة صحيحة، إجابة صحيحة 100%. أشكرك وأشكر هذه المشاركة الرائعة منك صديقتنا من المغرب، شكرا لك وشكرا لها المشاركة الحلوة واللغة العربية. بهنيك على يعني قوتك في اللغة العربية، ممتازة جدا جدا. إن شاء الله كل أصدقائنا هيك يصيروا أقوياء في اللغة العربية كما هم أقوياء في اللغة الإنجليزية واللغات الأخرى الفرنسية والألمانية. شكرا لكم وشكرا للمشاركات الحلوة من أهلنا من المغرب. في عندي هون سلمان الهاجري، قلت لك لا مساحة الصوت طبعا تختلف عن مساحة البيت، سؤال عجيب. طيب سميح من مصر، سميح من مصر عم بسألني بيقول لي لو كنت بحفلة ونسيت الكهرباء والدنيا عتمت هتعمل ايه؟ والله هعيط يا سميح. هعيط على حظي الوحش، يعني ما بعرف، يمكن بتصير معنا احيانا، صارت معنا كذا مرة، بيطفي المايك، بتطفي ال music معنا، بتطفي كل شيء، يعني بدك تدبر حالك وقتها، بتصير يعني بدك تستنى، الله بعينك على منتجع الكهرباء، لانه اصلا بيكون قدامك جمهور كم من الف، يعني صعب تحكي معهم بدون مايكروفون. طيب عندنا قاسم من ليبيا، قاسم من ليبيا، قاسم من ليبيا عم بيحكي لنا سمعت انه الزنجبيل له تاثير ممتاز على الصوت، هل هذا كلام صحيح؟ الزنجبيل نعم، باعتدال طبعا شربه، مع الماء الدافئ، يغلى الزنجبيل ثم يشرب دافئا. okay هذا منيح للصوت، نعم ممتاز، هيك زي بيعمل cleaning، تنظيف للصوت. في عنا صفية من لبنان، صفية، صفية وصفية ما بعرف، من لبنان، صديقتنا بتحكي أنا بطلب من بابا ياخذني البحر بس مش قابل وبده يتابعكم، غني له على الشط يلا وديني عشان ياخذنا. والله أنت المفروض تغني له إياها مش أنا. يلا نحكي ألو ونشوف مين معنا. ألو مين معنا؟ أهلا وسهلا ومرحبا. وفاء، وفاء من وين عم تحكينا يا وفاء؟ من الجزائر. أهلا وسهلا فيك وبكل أهلنا وأحبابنا من الجزائر يا وفاء. وفاء كم عمرك؟ 16 سنة. العمر كله يا وفاء. وفاء جاهزة تلعبي معنا؟ نعم. نعم جاهزة. نتمنى إنه يطلع لي دويتو. نتمنى يطلع لك دويتو عشان تغني معاي. يلا ان شاء الله يطلع لك دويتو وتسمعينا صوتك الحلو. خلينا نشوف يمكن اعطيك دويتو. يلا. يلا يا رب وقف عند الدويتو كمان كمان كمان، بس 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 بس، يا سلام وقف عند الدويتو. تحققت أمنيتك في دويتو يا صديقتنا وفاء. وفاء ماذا سوف تغني لنا؟ يلا شو هتغني لنا؟ راح أغني، راح أغني وين يمنا وين. يلا وين يمنا وين؟ 1 2 3 غني لنا. وين وين يمنا وين وين راحت بغمضة عين يا محلى ذكراها، أبكي على الأحباب دمعي على الخدين، والله يا أصحاب أيامكم أنساها. يا سلام عليك يا وفاء. وفاء الله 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 الله، صوت حلو، صوتك كثير حلو يا وفاء. هذه الأصوات اللي لازم ندربها وننمي موهبتها. الموهبة موجودة عندك تنميها بالزيادة عشان يصير صوتك كثير حلو وتستمتعي فيه مع أصدقائك وصديقاتك بالمدرسة ومع أهلك. طيب بدنا نقول لصفية من لبنان إن شاء الله يا رب أبوكي أو بيك ياخذك على البحر. الدنيا صيف والحرارة يعني في حر، خدهم على البحر، نقول له على الشط يلا وديني، شمة هوا بتسليني، ينعشني هاللون الأزرق والدنيا تحلى بعيني. خدها صفية للبحر. شكرا لك يا صفية. طيب في رسائل كتير صراحة هنا واصلتني، بدنا نشوف لكم سؤال حلو كمان. يعني بسألنا مين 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 مين، ناخذ أي سؤال؟ صراحة في كتير أسئلة على الهاشتاج. متى إعادة البرنامج؟ محمد أحمد من لبنان، متى إعادة البرنامج؟ إعادة البرنامج بتشوفوها، مش حافظ كتير الوقت، بس في بالبرومو تبع أو الإعلان تبع البرنامج، إذا بيقدر يحكي لي المخرج متى الإعادة أو حدا بيعرف متى الوقت. anyway بيطلع الإعادة بتطلع أوقاتها بالضبط بالبرومو، بتشوفوه بتأكدوا منه. طيب يوم الاثنين الساعة 7:30 مساء بتوقيت السعودية بتطلع إعادة الحلقة إن شاء الله إنه يكون. والساعة 5 أي يوم؟ يوم الأربعاء الساعة 5 برضه بنعرض. إذا يوم اثنين وأربعاء بن واحد شيء 7:30 وشيء 5. والخميس الساعة 2 ظهرا بنعاد، 3 مرات بنعاد، يعني ما لكم مش ما ترجعوا تشوفوها، واللي بحب يشوف حاله واللي حاب يسمع صوته وحاب يسمع أداؤه كيف سوى يرجع يشوف وينبسط ويستمتع معنا، ونحكي ألو ونشوف مين معنا. يلا ألو مين معنا؟ لولوة المسلم. مروة؟ لولوة. لولوة. لولوة، أهلا وسهلا فيك يا لولوة. لولوة من وين عم تحكينا يا لولوة؟ من قطر. يا حي الله بأهل قطر وحبايبنا من الدوحة. يا لولوة كم عمرك يا لولوة؟ 17. 17 العمر كله يا رب، بالصحة والهنا يا لولوة. لولا اليوم وين رايحين؟ وين حتطلعوا؟ وين حتطلعوا؟ وين حتروحوا؟ أي مول؟ يمكن فيلاجيو. يمكن فيلاجيو، يلا مش مشكلة، حلو، سلمونا هناك على الأحباب هناك. طيب يا لولوة جاهزة تلعبي معنا؟ نعم. ايوه جاهزة. يلا جاهزة، سمعونا مش سمعونا، ورجونا قرص الدوار شو حاطين لولوة أي لعبة. يلا لف يا قرص. لولوة، لولوة صديقتنا الحبيبة من قطر، طلع معاكي لعبة سريع بطيء. لولوة حنسمعك هالمقطع وتحكي لنا لمين، okay؟ ركزي منيح لأنه ملعوب فيه. يلا لولوة بدنا نسمعك هالمقطع ونحكي المقطع. 3 2 1 سمعوه لولوة المقطع. كلنا سوا متجمعين، عيلتي الحلوة في ويانا، مع كل الأحباب الحلوين يا فرحتنا. يلا سهلة. كلنا سوا متجمعين، عيلتي الحلوة في ويانا، مع كل الأحباب الحلوين. يلا خلص خلينا نسمع لولوة. لولوة شو إجابتك؟ أنا سمعتها جاوبت، حكت إنه يا فرحتنا لنوارة. مزبوط مزبوط، إجابتك صحيحة 100%. دخل اسمك على السحب معنا لولوة. لولوة بدنا نشكرك على اتصالك، إن شاء الله عليك إجابتك صحيحة، وأنا سمعتك بتحكي أثناء الأغنية بس كنت دورت الصوت عشان أسمع بزيادة. شكرا لك لولوة وشكرا لاتصالك ومشاركتك، وبدنا نسمع صوتك دائما معنا في برنامج اسمع وسمعنا. بتأسف على الكحة الصغيرة. في معنا اتصالات، في sorry، في معنا أسئلة، في معنا أسئلة. والله أسئلتكم كثير حلوة صراحة. طيب بدي أشكر اللي اتصلوا كثير اليوم وشاركونا وربحوا معنا إن شاء الله. يعني هي آخر برنامج، بس يجينا الصحن اللي فيه أسماء المتصلين حنسحب عشوائيا. عم بأكد لكم أنه يعني أسماء جد اللي اتصلوا وربحوا معنا كل أسمائهم موجودة، حنسحب عشوائيا ليطلع معنا رابح واحد منكم. بدنا نحكي ألو ونشوف مين معنا. يلا ألو، مين معنا؟ دنيا. دنيا، يا دنيا من وين عم تحكينا دنيا؟ من الجزائر. دنيا من الجزائر، أهلا وسهلا فيك. كم عمرك يا دنيا؟ من الجزائر، من الجزائر. أهلا وسهلا فيك ومن بكل أحبابنا من الجزائر. كم عمرك؟ 16. 16 سنة. يلا يا رب العمر كله يا دنيا. دنيا جاهزة لتلعبي معنا لعبة القرص الدوار باسمع وسمعنا؟ إن شاء الله. يلا خلينا نشوف القرص شو يعطيك يا دنيا. لف يا قرص. يا قرص لف. يلا دنيا. أنا. شو طلع لك؟ نعم. شو طلع لك يا دنيا؟ مقطع من أغنية. مقطع من أغنية. طيب ما دام طلع لك مقطع من أغنية معناته حيكون في مقطع من أغنية كثير حلوة. تعرفين هاي الأغنية لمين؟ جاهزة؟ مقطع من أغنية. جاهزة؟ نعم. هيا بدنا نسمع مقطع من أغنية وتحكي لنا هذا المقطع لمين. سمعونا المقطع. شي مقدر لا تتحير ولا تشغل بالك، مقدر لك على قد تعبك، ركز لي حالك. هيك الزمن. يلا ممتاز. شوف شو إجابتك. هيك الزمان، هيك الدني من أول ما خلقنا، يلي إلك منه إلي لو شو مهما عملنا. ألف مبروك، إجابتك صحيحة 100%. شكرا لاتصالك معنا وتحياتنا لكل أهلنا وأحبابنا في الجزائر الحبيبة. بعد اتصال صديقتنا من الجزائر بدنا نروح أنا وياكم لفاصل صغير، خليكم راجعين بعد الفاصل، خليكم معنا. اسمع وسمعنا، اسمع وسمعنا. هذا البرنامج برعاية حليب رونا جرو. علمني أن أهتم بالنبات وأن أكون شجاعا صادقا وألا أكذب. من صفاته المحبة ومن أخلاقه الكرم. طلب مني ألا أغضب وأن أسامح الأصحاب. أوصاني بمساعدة أمي لأكسب رضاها. علمني أيضا الرفق بالحيوان، عنه أقرأ ومنه أتعلم. بالطبع أنا أتكلم عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الآن أصبح بإمكانك التصويت لنجمك المفضل ليتم استضافته على شريط الرسائل. ترقبوا النجم الفائز بالتصويت كل يوم خميس الساعة 3 مساء. فقط أرسل كلمة صوت أو vote متبوعة برمز نجمك المفضل. كلمة صوت أو vote متبوعة برمز نجمك المفضل. قناة نون، أحلى أوقاتي. قناة نون، أحلى أوقاتي. هذا البرنامج برعاية حليب رونا جرو. اسمع وسمعنا، اسمع وسمعنا. أعزائي المشاهدين وما كنتوا عم بتتابعون، أهلا وسهلا فيكم، ورجعنا لكم بعد هالفاصل. طيب بدي أشكر كل اللي اتصلوا فينا اليوم، كل اللي شاركونا، كل مشاركاتكم كانت كثير حلوة، أغلبكم ربح معنا، شكرا لكم كلكم لأنكم بتنبسطوا معنا، بتستمتعوا معنا، إن شاء الله يكون هالبرنامج بيعجبكم، بتستمتعوا فيه، بتتسلوا فيه. بدي أذكركم أنه يعني في عندنا هاشتاج اسمعوا وسمعنا، يعني يوم الجمعة ابدوا ابعتوا لنا عليه عشان نشوف اقتراحاتكم، okay، عشان بس نجي على الحلقة نلاقي في عندكم مشاركات كثير حلوة. طيب وصلني صحن الأسماء اللي شاركوا معنا وربحوا معنا، okay. هذا صحن الأسماء فيه كل أسماءكم اليوم، كتار ما شاء الله عليكم، ربحتوا كلكم شطورين وأذكياء وشاركتوا. بدي أخلطهم شوي ونشوف مين بده يربح معنا. فنحكي بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. بدنا رابح، يلا طلع معنا هالاسم، بدنا نفتح الاسم معكم ونشوفه. هي مسكر، ها شايفين كيف مسكر؟ مسكر، لا أنا بعرف وأنت بتعرف. يلا بدنا نفتح ونحكي. يلا محمود خذ لنا إياه. فاطمة الزهراء من المغرب، بدنا نحكي ألف مبروك لفاطمة. فاطمة ألف ألف مبروك إلك. يلا فاطمة ألف ألف مبروك إلك، ربحتي معنا ب 200 ريال سعودي مقدمين من حليب رونا جرو. فاطمة زهراء المغرب، هاي اللي حكت لغة عربية صح؟ كانت تحكي باللغة العربية الفصحى، ما شاء الله عليك بتستحقي والله يا فاطمة. فاطمة ألف ألف مبروك، 200 ريال سعودي مقدمين من حليب رونا جرو، إن شاء الله بوصلوك عن قريب، تواصلوا معاكي بالقادر عندهم الرقم. وبدي أحكي لأصدقائنا هنا إنه تزعلوش، انتوا كلكم ربحتوا، انه سمعت جد سمعنا اصواتكم، صدقوني يعني يعني ان شاء الله تكون حظوظكم احلى المرة الجاي تربحوا معنا. طيب فاطمة الف مبروك، بدي اشكر كل اللي اتصلوا معنا، بدي اشكر كل اللي تواصلوا معنا واللي حاولوا يتصلوا ما حالفهم الحظ يفوتوا على الخط على ال line عندنا عشان نحكي معهم على الهواء. بدي اقول لكم استنونا الجمعة الجاي بنفس الوقت نفس موعد الساعة 5 بتوقيت السعودية على شاشتكم الحلوة شاشة قناة نون. اشكر فريق العدد الاعداد والاخراج واللي معانا والانتاج، فكل الشكر لكم. بدي تكونوا على الموعد الجمعة الجاي. شكرا لكم من وين ما كنتوا عم بتتابعونا، اهلا وسهلا فيكم. محبكم محمد بشار باسمع وسمعنا، اهلا وسهلا فيكم، الى اللقاء. اسمع وسمعنا، اسمع وسمعنا. هذا البرنامج برعاية حليب رونا جرو.